Sagbabawek sa kata chao na tagang buwan na eh. Hadi live kusema kama Slow. hadi wala da lam yani mna wala masni ta wala da zuwa Atro. işte kaka işte Hadi şu mu kaga alem baba çuari mi koyun? Bana gewani şu kam. حبيت انا مقسي منك وتشوفون هاكي بقى تبقى خلاص انا وجابه يا تو بقسم Dawaz بخوك bir kaga. Bakwan ko na kan baka cikici kaka. Sa ko an jo badan ba am yar shi ne ko. Chawara ga ba saniya kan na mini. بخوا احوال زمان ثانية طولنا بيشكو طوابو بابش اننا وام جارب زان كيما نقلا كل احب اقسمك اخوك بقيت Kuriti ai atro. كل Atro. ولدنا مزنيك ولدنا واتي وحيش ولدنا من المزنيك ولدنا واخواي امسريش من المزن اشتي اخواي بيتا مكاك اشتي انا بينام ما بشني يعني يتر بقسم كاك يا تو خوناكي بكش ولا خوك بكش لا انا مباشرة بخوان بواقع مجابة توا خوانا بكاك يا الو كرديتيايا الو كرديتيايا الو رقم اترواب زعما رقم دو كردا الو كاك رقم دو الو Bana cici. شوني ما حد قال بكلا شي هذه واحد فوتيتي وانا ناضي خليكم انا شي خير يا تيوي شوفي كاك تشتيني ما ثم انا بشتيني والله يسلم ما تسمع ويقوش ما حد قال بس يومي دعوة من الجاتي ودعوة لي كل ما حد قال دعوة لي قلنا قم الله نمزاني وقواه لا ولا ونيش يا غي والله يا سالم بنس ما واي أو سالم ما بكوني لوتا خير توحيس كل ما حاسي نما زاني قوم أخوار خدتي خليه قرم بي قوم أخوار كاك نما زاني والله نما والله يا مالي شي تيبي كل شي نزاني بيكلم هاك باوكي قرمة خير باوكي قرمة بو خايبة خوز قلبة ناس معمي بو ما قال لك إذا مو بسان كم بكوني جوش كسا كل قاعد نما زاني قوم أخوار قوم أخوار حاجي يا والله نما زاني قوم أخوار طاو بس بيبرو ولا كرتو طاو أبي قوم خوي كريكا ناس لقى منانا والله خوز قال لي بردس ما نقول أنا ما قلت بكوني مراجعان شكم بنيا شكم مراجعان خوش ما يصدق بوسي شكم بيني كا هجي وحيزة سيام خوم لسنا بينيا لسنا خودي ما حاجة أنتو بو خلق شني عوار خلق شني أصلا تو هاد قسم ما كرهو مقسعك كل أحبس ناقش لك لو حاجة يا قبا قرآن يسا يقول شعر قابك كنين لوت يردو معنا لما حاجة قال شي فيني وانا فرق لي هو كي كشتي والله بوتك عن زي كل كاك يامي كشني عوار ما حاجة كشتي تسي ما حاجة كا بس بجاني بوتا زي أنا كل المية أنا خمسة فلش كل هاتو قوت عصف فلش يعني تبقى تمايتي وجهكم تلقون لاقا والله إني هلا لاقا مدونا صابونا لاقا يا وان مام وجهي نساهم لنا لكم مام تلق فلق اشتوان سراو ما تلق فلق تسقو في بارح عبود في السارة هاتي ودرو مام حديدا إنما خويا ما سلام خويا وقتنا من عندنا أحب الزجاج يتنازع معه أحب الزجاج أحد بزنس أنا ما وتشيم خير يتوما كموشي بس كيوم يتوشي بليم كل ما حاجي نما زاني قما خوار نما زاني استوتو بوشي نقمنا عاجز بكاي ولا أخو ما ناس كنهم بقرح نترو أمو خماس نقم ولا قل يا خوار خوار والله وانا والله كنت لقم لاقا قام وانا إنيا بخوا كنت لقم زور لاقا قام كان رفيق شفيق نافق الشفيع وشي نساو كانوا على كمان روتو زي باشنية عينا كملت أنا قلت بارحة وصواز بودستان
حاجي يكون في تلقون زور باشم ما حاجي حاجي توبا ولا نغور باشم. فكر وي بسم الله لا تفهم ما حاجي ولا كوي كل تلقون سودا كل سودا والله كل ما حاجي بيقول الرزق والله خليه نور أمشي بختني كرو كل الأخوة بجابه كل داون وي بقرا عن داون وياسكم تلقون سودا أضرب شو ما حاجي غيفاف كان دابا ما حاجي غيفاف كان ما حاجي وخو ما ريفايتي شمكن هكذا سقواش بين والله جان بخوا كلي كاهي زاني بياي ختاي منو بس بخوا عرفيري مري فايد مقي تونا زي مقسمة قطرانيا كل ما حاجي قوم خوان بنا نغوات روم بيز غازينا كل ما جان بخوا يتغي فايف ناقم والله يتغي فايف ناقم نفرق من بنا ما او جانيك مضام كرت كل ترى داون كنا فنشكا والله من يا نازل تشمك رجالات وداون بيخود خوات روما نغرات وداون نابي وي بسم الله وين ما حاجي وين ما حاجي خمنا نبيات رجانا هاني بقرو يجببو يسا خمسة ريانا يوم وداون نابي وين ما حاجي بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا كانوا تشبوسهم لما حاجي يا خولك وغزمي هو إخوانا أنا ما حاجي حبيبي ما حاجي تو أنا بوتشا ياسرش نبو كنا كاربات يا بوشو ميقلا إيقر يا حاجي يا خولك ما تما فوق السنين خليه من هون خمسة بخني كلا خليه خم تلقم بسوتي ده خوانا قال ما تما فوق السنين إخوانا إن جاب شي باني مرة فوق السنين باني كيف كان باني حماسي سكا هجو حماسي سكا قوشي بيوني إني بارحة مشكلة لي بجاري بقوي يلا ولدي هاتي نوار بلاش مع أبو بنو يلا ولد نامشي هجو حما بدي الله يفكر مدى شوي والله أترو دانيشتوم كل أترو بيني وما حاجي شي أقر والله تو بينك شكا كل من خليك مجلطان يما بقرآن آيات الكرسي كان شاهد ما نوينا كل سورة السام بقرآن سورة السام هاتو خليك وقوم تلقى بسوتي هاتو خو حاجة أغالي وبيني واحد شكير من وحياري ما حابيني ما حاجي ما عاد يلا جماعة ورنا بوتين تشين تشوان أترو ليران بوتين كيولين بوتين تشوان انتو توصيني قدام قصيقة أحد شوان زماني تشيني زاني أحبي يلين شي بوتين تشيان وجاري هيك منفت أترو لي بوت على بيش أترو على بيش تفنشي كاكا هكي هيك تعمشن رقمك ريفاي Help, reviving China in on as on air. Welkom, hallo dama. Wat zei die ook dama? Alleen ping of iets van ijs en uit. Wat zei die dama, ga ga go lebuwa. Heb je niet van saga? قالت روح عمري نميني كسر نميني داوشي من البشكي وبشر نبي رقم خاصة يتشني كوري من الله ما خاص ناقي ما غيفاف ناقي والله عيب ابو كل حاجة بخو يعني قولي حمسي سيقص ناقا حمسي سيقا ما يكرو كل بخو كاكي والله كاكا مو انا بتورد داونا من ناتوام هسا ليا او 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 اما دي سان داون بنوا حما ولا حقي فيفك ولا دورة برون ريفايف كولا قبخو ريفايف مكان وقصة شي رقمك يتشيني ريفايف كيما ريفايفنا كولا هاتي أجداو عباو همدنا ما لقو قبخو بكي ولي قبخو كاكي تولا قجالي داونا بي ما قالي كده أنا بس ريفايف واتشو نبي بلا جوانك باشا كاكا نمزاني تداونا هاتي حمزانكم تلقم كاركا والله ما حاجي انشاي جديدة إساس لاقكا بس لا رقم يقول والله ملانيا دور السلكة وقاعد دور السلكة ولا السلكة كابا حرقي يقولكم ناوسي بس زعمو يوم ملانيا
أم كنا دولة السكبة اللي ما تروبوني كوجين كنا تيبر والله أخو خصيتو ولا بابي كوجين ولا سابا أغني قلبني بجيال دي أغني تيقلن لا والله أغني خويا كان كخوش ولا بابشني مسكو سيكا يا سايقن بجيال واسيكا كنا نكي بابا نكي أسيقنا أنك عقلاني مك أنا كل ما نقول هذا أمي عقلاني كل تخوان قدا وشني أتوسع ضاوني كمبو سيقنا يسشون ضاوني خوش ضاون شون فاني اليوم بس دولا عقلاني كراني وانتو ولا ما ميك مستدي بمبو ماكش عقلكم أيدا سبوش فيها رقم ولا والله بجي ولا من زاني تو ضاون يا غي زانين جون ضاون وكيرت خوش ضاون ما هو متي مدوكا ناس خوش بيا حالك يا بس الكودين تي مدوكا يلا ورنا درو تخوا ويالي ويكا أتريد قصي زياد مغا المهم رقمي كشما المهم كشما كل كوب خوي تو ما نادو لوبي كل كوب خوي زياد مخو كل دابونا قصبو كيكي بيانا والله تروح حزم نقدر ويقول محزم ما أنا بينا كني بقنا يا بس تبقى مثل أواني مدافع يمكن لا حول ولا قوة إلا بالله ولا حاجة بس هم الله يناقض أنهم ما عملت